نورت بيتك يا ملكة. ملكة؟ طبعا، ملكة البيت وملكة حياتي كلها. أنا حاسة إني بحلم أو إني فيلم سيما. وماله؟ ما احنا حياتنا شبه الأفلام. لو كل واحد دور جوه حياته هيلاقي حاجات حصلت له ما يصدقهاش لو شافها في فيلم ولا مسلسل. عندك حق. توعدني يا علي واحنا بنبدأ حياة جديدة إنك عمرك ما تخبي عني حاجة تاني أبدا، وإنك ما تسيبنيش مهما حصل. أوعدك عمري ما أخبي عنك حاجة، وهفضل كابس على قلبك العمر كله. أنا ما صدقت لقيتك. وأنا على قلبي زي العسل. أنا حاسة معاك بالأمان. وأنا حاسس معاكي إحساس عمري ما حسيته في حياتي. حاسس بإيه؟ حاسس إني متشعبط فيكي ومتعلق، ولو سبتيني ممكن أتوه. أنت إزاي طيب وجميل كده يا علي؟ أنا كنت هخسر كتير لو كنت سبت نفسي العظيمة. انسي الموضوع ده وشيلي من دماغك. أنا محضر لك مفاجأة. مفاجأة إيه؟ هعمل لك شهر عسل، إنما إيه علاقة زي ما بيقول الكتاب. عمرك قضيتي شهر عسل؟ هقضي عسل فين بس يا علي؟ أنا أول مرة أتجوز. معاكي حق. شفتي بقى، من كتر ما أنا بفكر فيكي اتلخبطت. طب عارفة بقى، أنا كنت متجوز بس عمري ما قضيت شهر عسل. سمعت عنه بس يوم الصباحية نزلت الشغل. أنت أبوك كان ضاغط عليك للدرجة دي؟ لا والله، أنا اللي مستحملتش أقعد في البيت، نزلت. عشان ما حبيتهاش؟ أكيد. طب قولي، هتودينا فين؟ اللي أنت عاوزاه بقى. عندك شرم الشيخ، عندك السخنة، عندك الجونة، عندك الساحل. أقرب وأرخص مكان فين؟ أقرب مكان ماشي، إنما أرخص ما تقوليش الجملة دي تاني، عشان أنا عاوز أعمل لك أغلى حاجة في الدنيا. أيوة بس في مشكلة. إيه هي المشكلة؟ أنا مش معايا لبس. بكرة الصبح هتقومي هتلاقي الدولاب بتاعك مليان كله لبس، تشيليش هم. أنت طلعت لي منين؟ من مصباح شبيك لبيك كلاي بين ايديك. بحبك. بحبك. يا هايدي، يلا يا بنت عشان تفطري. انا اعمل لك الفطار اللي بتحبيه. يا بنت اصحي بقى، تلاقيكي سهرانه امبارح طول الليل قدام التلفزيون، انا عارف. يا هايدي، يا نهار اسود، يا نهار اسود، قوم قوم. اهدي في ايه؟ اللي انت عملته ده يا حيوان. مش حاجه بس. اللي انت عملته ده. بقول لك عملت فيا كده ليه؟ مش حاجة. عملت فيا كده ليه يا سيف؟ ما قلتش حاجه ليه عملت فيا كده؟ ايه حاجه؟ معليه صوتك ليه؟ احنا حوالينا جيران، عايز تعملي فضيحه؟ انا ما كنتش حاسه بنفسي، انا هوديكوا في 60 دقيقه ورحمه امي ما اسكت لكم. ولا هتقدري تعملي حاجه. انت جايه هنا يا حبيبتي بمزاجك مش غصب عنك. البواب شايفك وانت طالعه والناس كلها شايفينك، يعني اللي هتبقى فضيحته فضيحه ومش هتتلم هو انت. فاهدي على نفسك كده وعديها. جاي بمزاجي؟ ليه؟ هو انت فاكر ايه؟ فاكر ان انا واحده جايه من الشارع؟ هو في معاك ما تكلمهاش كده. اسكت انت على نياتك، دي عايزه تركبك غلط يا حمار. يا ماهر بعد اذنك خلاص. منك لله، انا استاهل ضرب جبري. نزلي ايدك.
بدل ما انزلك من هنا بفضيحه. خلاص عدي الحكايه وخلصنا. قلت لك 100 مرة عامليه بالحسنى وبلاش طريقتك دي، بس انت اللي في دماغك هو اللي بتعمليه. ما كفايه ياما تبكيت فيا. والنبي رجعيهولي، انا بحب علي. هو قلب عليا لما شافني بحط له العمل، الشيخ بتاعك ده هو اللي خرب عليا. طب ليه لسانك يا ماده؟ احنا مش قد الشيخ. ده راجل فيستك، ده خد مننا فلوس قد كده وقال لي هجيبهولك على بوس، وادينا انا اللي خدت فوق دماغي. صباح الخير. صباح الخير يا منصور، تعال عايزاك. اللهم اجعله خير. ها عامله ايه يا مياده؟ سيبك من ميادة دلوقتي. شوف بقى يا اخويا، الحق حبيب الرحمن، انا عايز اقول لك على حاجه حصلت. انا مختار السنه دي جالي امبارح. ايه؟ زي ما بقول لك كده، جالي عايزني ابيعك. عارف انك كتبت لي كل املاكك، فجاي يساومني، عايز يشتري مني كل حاجه ويدفع لي تمنها مرتين عشان يكسر عينك في السوق. وانتي قلتي له ايه؟ وانت مستني من فاتن اختك تقول له ايه؟ هو انت لو مش بتثق فيا 100% كنت حطيت كل املاكك في ايدي؟ سمعته الندى طبعا ومشيته قفايا قمر عيش. انا ما بقاش اخويا ابدا، ولا اقف في صف واحد مع عدو. اصيله يا فاتن يا اختي، ربنا يخليكي ليا والمياده. بس انت كمان المفروض يا منصور ما تكسرش بخاطر بنتي اللي ماليش غيرها في الدنيا. انا بحاول مع علي وانت عارفه. منصور، زي ما انا نصفتك انت كمان المفروض تنصف بنت اختك. مش هيجي عيل من الشارع يعمل فينا كل ده. ليه بس كده يا فاتن؟ هي دي الحقيقه. اقسم بعز جلاله الله البت دي لو ما بتحبه لكنت خسفت بيه 7 أرض وكنت جوزتها ست سيده. بس اعمل ايه؟ هي اللي خيبانه ومش شايفه غيره. ان شاء الله كل حاجه وليها حل. بعدين ما تنسيش ان علي بتاع دلوقتي مش هو علي بتاع زمان، ده غير مشاكل الشغل اللي مخلينا كلنا حالنا حال. والنبي رجعهولي يا خالي، انا بحب علي وخايفه يتحجج بالطلاق ويروح لواحده غيري، وساعتها هيقول الخلفه وهيبعد عني اكتر. اصبري يا ميادة، انا ليا كلام مع علي وباذن الله هرجعهولك. بعدين انتوا مش اول مره تعملوها يعني. ايوه بس ما كانش فيه طلاق. اتصرف يا منصور. علي لازم يجي يتأسف لميادة، يتأسف لها ويصالحها ويعاملها بالحسنى. ويا سيدي لو البنت بتعامله وحش يستحمل. كل الرجاله بتستحمل. حاضر حاضر يا فاتن، كل اللي انت عايزاه هيحصل ان شاء الله. حاضر.